طياب الشعر إلى أن يشاركنا في هذه الاحتفال الكبير، وقصيدة شعرية للشاعر سالم ابن محسن الفهمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك لفارس هذه الليلة الشاب عبد الملك زايد بهذه المناسبة السعيدة. يا مرحبا في حفلة أهل العز والراية السديد، يا مرحبا في حفلة أهل العز والراية السديد، أهل الوفاء والطيب والنخوة كريمين السبال. يا مرحبا ترحيب وافي للقريب وللبعيد، يقولها زايد ولد غانم ولا فيها جدال. وأنا أتشرف عن عزاتي يوم غني بالنشيد في الماقف اللي يرفع الهامات ما بين الرجال. شرفتمونا يا أهل الطالات والفعل المجيد، نسعد بشرفتكم ونستانس لها طول الليال. يلي عن دروب الشهامة والأصالة ما تحيد، تكميل في ميقافها دائم لله الكمال. يلي عن دروب الشهامة والأصالة ما تحيد، تكميل في ميقافها دائم لله الكمال. أهلا هلا مليار باللافين والزايد يزيد، ما دارت الأفلاك من دوره ما هل الهلال. على الشحم والعود الأزرق والتحايا والقصيد ورث الجدود اللي تضد الخصم في وقت النزال. فسيس القيفان وانظم هاكم العقد الفريد، وابعد عن الهزلة وجيب المعجزات من الجزال. والشعر ديوان العرب من سابق العصر التليد، يروي عطشنا مثل ما نروى من الجم الزلال. والخاتمة يا مرحبا وثني التحية من جديد بهل الوفاء والطيب والفزع حميدين الخصال. سلامتكم.